إنوي معكم لتطوير مقاولتكم الناشئة. اكتشفوا المزيد على الموقع innov.inwi.ma. إنوي معكم كل يوم. البارح اكتشفنا جوج ديال المقاولين جداد اللي ابتداء من 30 نوفمبر غادي نعرفوا واش بقاو معنا في برايمات البرنامج، واليوم نكتشفوا جميع مشاركين جداد اللي حتى هما عازمين يطوروا مشاريعهم. نتعرفوا على سكينة، Le projet جا من ان فيكو اللي كان عنده امباكت بوزيتيف عليا انا، ومن ثم جات الفكره قلنا علاش اللي ما نجينيراليزيوش البروجي على بلوس دو بيرسون ويكون كما كان عنده واقع عليا انايا في صحتي في المورال في الانتاجيه ديالي، علاش اللي ما يجينيراليزاش الامباكت ديال البروجي على بلوس دو بيرسون. كنت انا وخويا ونو بارون كنشوفوا دان بوين دو فيو انفورماتيك باسكو حنايا عندنا واحد الباك جراوند انفورماتيك، اون دي انجينيور ان انفورماتيك. دوكو كنا كنقيموا باراليل اون سو دوموندي دي علاش هاد لوفي دو فون، علاش هاد لو مونطون، هذا كثير هذا قليل. دوكو اون اناليزي اون باراليل، ماشي غير كنا كنتفرجوا كنشوفوا لي زيدي تو، مي ان ميم طون كان واحد نفس ضربتنا على البروجي كنقولوا علاش اللي حتى حنايا ما نشاركوش ونكونوا تمايا. اي فوالا الحمد لله هاد العام هذا حنا هنايا. كانوا شي وحدين يبقاو لي ميموار اللي كانوا عندهم لوفي دو فون مي هما ما قبلوش فيو لو بورسونتاج اي تو، و جو كومبروني با سا في الوقيته اللي كنت كنتفرج فيها. مي ابخي في هاد لو كوشين ديال لي دو جور فهمت بلوس دو كوا اون بارلي بوركوا. دونك جي يو دي ريبونس على دي كيستيون اللي قبل كنت كيجيوني بيزار. مازال ما كاينش ستريس اكطوالمون، فو ما كاينش الوقت بور كنفكر فيه. نورمالمون في العادي كنت غادي نكون دابا مستريسيه، ولكن طونك مازال ما واجداش في هذا لو مومون اللي حنايا فيه باقي ما كاينش الوقت باش نستريسي. ان شاء الله منين وجد نستريسي. غنوريهم الوليد ديالنا ان شاء الله. Vous avez dit que vous prenez 3% des commissions comme commission par rapport à la prise de rendez-vous. Est-ce que c'est des prix fixes de prise de rendez-vous ou c'est par rapport à la prestation en elle-même? Il y a des réductions sur l'époque. C'est pas comme si la personne choisit une seule séance. Donc c'est sur le montant total qu'on prend le 3%. C'était très bien. Moi, j'ai dépassé le temps, bien sûr. On a donné quelques slides, mais bon, j'ai pu rebondir dessus. J'espère que effectivement, au centre de l'objectif. Les gens sont bien sûr, sont du projet. ودابا اجيو نتعرفوا على أمينة. Le premier boulot اللي خدمت فيه c'était à l'âge de 20 ans où le recruteur m'a posé la question شنو كتشوف راسك d'ici 5 ans. قلت له كنشوف راسي انني عندي ان بيزنس ديالي، و effectivement à l'âge de 25 ans تقريبا فتها بشويه ولا عندي البيزنس ديالي الحمد لله. تلاقيت مع لابرود في برنامج واحد اخر دوان. ملي دخلت وقدمت راسي وقدمت البروجي ديالي قدام ولا لابليكاسيون ديالي قدام الجوري، سي كو قالوا لي كنشوفوك في برنامج واحد اخر. و سيتي ان كيستيون بياج من عندهم، واش كتشوف راسك في برنامج واحد اخر؟ قلت لهم كنشوف راسي في برنامج شكون غادي يستثمر في مشروعي. كيبانش لك واحد البرنامج غادي تعطي فيه اكثر من غير هذا؟ وي مالوغوزمون كان فات عليه الوقت، ما عرفتش جو سي با واش جو بو سيتي لو نون. عادي. شكون يبغي يستثمر في مشروعي؟ حنايا اليوم شكون غادي يستثمر في مشروعي، وان شاء الله جو في فير مون ميو باش نبريزونتي لا بلاتفورم ونبريزونتي ليكيب ديغيير اللي ورايا. وجدت مزيان كلشي ان شاء الله يدوز بخير، الا حلمتي بها تقدر ديرها. Il n'y a rien de souci de la sécurité des clients. Donc on ne peut pas garantir la sécurité des clients tous les montants.
ça a été bien. ديما عندي لوطو كريتيك جوري بي فير ميو نقدر ندير ما احسن مي الحمد لله لي كيسيون ديال الجوري كانوا بالعبار داكشي بيان بريسي او ميم طون ما قدناش الوقت باش نجاوب على لي ريبونس مي حسيت بالانتيري ديالهم من لو بروجي ديالي والحمد لله. تعرفنا في الأيام اللي فاتوا على البعض من المقاولات والمقاولين اللي عاشوا مرحلة التكوين والاختيار، ومن بعد ساعات وساعات من المناقشة استطاعت اللجنة النهائية تختار واخا بصعوبة 24 مشروع اللي غادي يكونوا معنا في برايمات شكون غادي يستثمر في مشروعي، وغدا غادي نزفوا لهم هذا الخبر السعيد. اكتشفوا مبادرات إنوي لتطوير المقاولات الناشئة على الموقع inov.inwi.ma. إنوي معكم كل يوم.